والله بموت 100 موتة وما ارجع اشوفك بهالمنظر. والله لا لقيت يا عرايسي. ابو حمزة، انت ما عندك رجال، انت عندك ارانب. روح حسن، روح شوف وجهك قدام المراية قديشك بشع. اللحظة الوحيدة يا واطي اللي بتمنى فيها انه يكون ابوك عايش، مو لشي، بس لحتى اشوف قلبه كيف عم ينحرق عليك. العربجي، يومياً 10 المساء خلال شهر رمضان المبارك على LBCI.